حريقة، البيت عم بيحترق. فوزي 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 فوزي، شو في دودي؟ حريقة فوزي فوزي، حريقة. شو في خيتا؟ روح نادي الإطفائية بسرعة فوزي فوزي، نجد البيت عم بيحترق بسرعة. دودي تكليش هم، إطفاء الحريقة علي علي. لك يلا روح روح، إطفاء الحريقة علي علي. روح فوزي فوزي روح علي. بعدين الخراط البيت عم بيحترق، روح علي علي، تخافيش ولع البيت. أنا رح أنقذك يا دود، تخافيش دودي. يلا روح روح، تخافيش خيتا، علي. اهلا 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 فوزي موزي. ارتاح ارتاح ارتاح، روق روق يا زلمة روق. كيف الحال؟ كيف الصحة؟ منيحة. كيف الحال التيتا فوزية؟ وتوتي؟ منيحة. ومندلينا؟ اهلا وسهلا، والله يخلف عليك ويكثر من امثالك انك انت بتيجي بتزورني. شو رايك تاكل معي لقمة؟ ما تقوليش انه شبعان، لانه عيار الشبعان 40 لقمة، هيك علمني ابوي وابو ابوي. ساعدوني البيت عم بيحترق، ساعدوني. الله يخلف عليك انك اجيت تزورني، يخلف عليك ويخلف على تيتا وعلى وعلى توتي. ها توتي توتي نار فلفل فلفل يا اخي يا اخي يا اخي، في هيك حرارة حرارة نار. وانت كمان انت الله يخلف عليك. وتيتا فوزيه، اخ متذكر انا ربينا مع بعض. كنا صغار هيك هالقد هيك كنا. فوزي وينك؟ اللي بدك اياه لأنه يا الله ايام زمان، الله على ايام زمان. طيب عمي عامل نظافة، انا بدي امشي، الى اللقاء. يعني ما تنساش تسلم، ها تنساش تسلم على التيتا فوزيه وعلى التوتي والمندلين. ها مع مين بدك تسلم؟ على توتي وعلى التيتا فوزيه وعلى مندلينا وعلى ابو عدي كلهم. ابو عدي؟ عم بيجوا عندكم؟ طبعا. برضه سلم عليه. الله يخلف عليك ويكثر من امثالك، تعال زورني كل يوم. طيب. هي انا هون. ها. طيب. ما هي السهلة. طيب اسلم. السلام ختام. طيب. ما تنساش. طيب. مش تنسى، ابقى زورني كمان مرة. بزورك. طيب. يا أنا هون. طيب. مش رايح، هي أنا عم بنظف السهلة. توتي بسلم عليك عامل نظافة، بقول لك هو قديش هو بحبك، وبسلم عليك وعلى تيتا فوزية يلا تعال نطلع على البيت، تعال نطلع على البيت، يلا امشي نطلع على البيت، امشي امشي نطلع على البيت. اي بيت يا فوزي موزي؟ توتي ليش هيك وجهك مش حبار؟ احترق البيت يا فوزي موزي، احترق احترق. وين احترق؟ ما قلت لك نادي الاطفائية. طيب انا رايح نادي الاطفائية، يلا الى اللقاء. في حالة تواجد حريق في بيتكم يجب الاتصال على الدفاع المدني في بلدكم. لكل أصدقائنا في ألمانيا، الدنمارك والسويد، بنحب ندعيكم على عرض فوزي موزي توتي ومندرينا وبطيخة. اللي راح يصير في مدينة برلين، راح يصير بكوبنهاجن وهلسنبوري ويوتيوبوري وشتوكهولم. عشان تحصلوا على التذاكر أمامكم كل التفاصيل للحصول على التذاكر، وإحنا بانتظاركم. إلى اللقاء. راح نعمل حفلة. بتحبونا؟ بتحبوا تضلكم تشوفونا؟ تنسوش تكبسوا على subscribe مرة واحدة وخلاص.